ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. النهارده الفيديو هيكون جميل قوي وكيوت قوي قوي قوي، وان شاء الله هتحبوه. لان احنا كبنات بنفرح لما بنشوف لبس اطفال. انا عن نفسي بكون مبسوطه جدا حتى لو ما كنتش يعني عندي بنت. بحب اشوف لبس الاطفال. فالنهارده هيكون الفيديو عن مشترياتي الجديده لبنوتي للصيف. حبيت ان انا اوريها لكم علشان تشوفوا الاذواق السنه دي نازله عامله ازاي، وكمان تقولوا لي رايكم في اللبس. فيلا نبتدي الفيديو. دي اول قطعه انا جبتها لبنوتي، حبيتها قوي وحبيت لونها وحبيت ستايلها. هي كده اوف شولدر، يعني القطعه دي بتكون واقعه كده عن ايديها. حسيتها حلوه قوي وهتبقى آه، يعني حاجه كده زي كبار شويه بس على طفله صغيره، فحسيتها تبقى حلوه قوي. وحبيت كمان الواناتها والشغل اللي فيها ده عجبني قوي. والقطعة دي كانت ب200 جنيه. انا كل الحاجات اللي انا جايباها بنات هي من 185 ل 250، فانا حاسة ان يعني الحاجة مش اسعارها اوفر يعني. فدي كانت اول حاجة معايا. تاني حاجة جبتها لها هي كانت دي كانت تاني قطعة كده انا جبتها لها. هي الحاجة بنات باينة ان هي كبيرة، بس هي انا بنوتي اصلا سنة وشهرين. انا جايبها لها سنة ونص. تمام، انا مش بحب اجيب لها الحاجة كبيرة قوي عليها علشان مش بحسها يعني. هي اصلا ضعيفة، ف يعني حجمها صغير جدا. ف فحبيت ان انا اجيب لها الحاجه على قدها، وان شاء الله لما تكبر اجيب لها تاني. تمام. زي ما انتم شايفين كده هي فيها شغل زي الشغل اللي بيكون موجود في لبس الكبار. وكمان من هنا كده فيها زي شراشيب. بصراحة عجبتني قوي الستايل ده عليها، تحفة في اللبس. ودي من كولرز. وكمان دي بلوزة تانية عجبتني قوي. بصوا الشغل اللي فيها ده حلو قوي، عجبني جدا. انا ان شاء الله هجيب لها عليها هوت شورت لونه بينك او فوشيا يعني اكتر. ومن هنا بتتربط، بتتعقد من هنا. وهي حلوة قوي برضو في لبسها. ودي برضو انا جايبها لها كل الحاجات اكتريتها انا جايباها سنة ونص. وده كمان وده كمان موديل عجبني جدا جدا جدا، لاني انا بعشق اللون الابيض على الاطفال. حبيته قوي وحبيت الواناته وحبيت الحركات اللي فيه دي. بصراحة تحفة. عجبني بصراحة. ده اكتر قطعة انا يعني عجبتني. وده كان سعره 220 جنيه. انا زي ما انا قلت لكم ان الاسعار يعني اكتر حاجة فيها 250، اغلى حاجة 250. تمام، فده كان سعره 220. وده كمان ده طقم على بعضه. هي كده توب زي ده كده. برضو الشغل اللي فيه ده عجبني برضو قوي، والواناته حلوة. هو جينز وفيه شغل كده بالخيط. وكان عليه هو ده انا فكرته في الاول سكيرت، بس هو ما طلعش سكيرت، هو طلع هوت شورت. يعني شورت من ورا كده، هو واخد شكل الجيبة من قدام. تمام، بس انا مش حبيته في اللبس على التوب بتاعه. فانا ان شاء الله هلبسها على التوب ده حاجة تانية. مش هلبسها ده ممكن البسه لها على حاجة بقى تكون تي شيرت مثلا، ادخله لها جوه السكيرت دي. يعني هظبط لها شوية حاجات. وكمان جبت لها ده ده من كارترز اهو. دي 3 قطع كده. ده سالوبيت، وده شورت جينز كده، ودي التوب بتاعه. الطقم ده فظيع بجد، كيوت قوي وفظيع جدا. وطبعا كارترز حاجاتها معروفة، خامتها حلوة جدا. فبصراحة عجبني قوي الطقم ده، وكان في منه اشكال تانية كتير، بس انا حبيت شكل القلوب، حسيتها كيوت قوي فجبته. مترددتش يعني بصراحة. وكمان جبت لها الدريس ده.
مش عارفة ليه الحاجة باينة كبيرة قوي كده في الكاميرا، مع انها يعني حاجة كده صغننة قوي، يعني في الحقيقة الحاجة صغيرة جدا. بس مش مشكلة. حبيت قوي الدريس ده، هو كتان وانا بعشق كل حاجة كتان. بصراحة حبيت فكرة ان هو كتان في لبس اطفال، فعجبني وحسيته كيوت قوي من هنا. يعني الشغل اللي فيه ده هاند ميد، فبصراحة عجبني جدا زي ما انتوا شايفين. وكمان جبت لها دي دريس برضو عسول قوي وعجبني جدا وحسيته كده كيوت قوي. بصوا ده يعني دي قطعة واحدة، مش حاجة، يعني دي لازقة في دي. تمام. ومن ورا كله كباسين كده عشان يعني يكون سهل وانتي بتلبسيها. بصراحة عجبني ولونه كمان حلو قوي. وكمان جبت لها البيجامة دي يعني للبيت، هي من جونيور. هي من جونيور. عجبتني قوي هي. يعني زي دريس كده بس بسالوبيت من تحت، وليها البنطلون، والبنطلون عليه، استنوا اوريها لكم يا بنات. انا شلتها من الكيسة. هو ده شكلها كده. هو زي دريس بس بسالوبيت من تحت، وده البنطلون عليه كده شكل فيس القطة. عجبني قوي. والبيجامه دي كانت سعرها 115، انا فاكره سعرها. وكمان جبت لها البلوزه دي، هي قماشتها حلوه قوي. بصوا قماشتها كده عجبتني، يعني القماشه عجبتني، حسيتها يعني قيمة شوية عن إن هي تكون لبس الأطفال. ومخرمة من هنا كده، ممكن ان انا البسها لها على هوت شورت جينز في بقى كاتنج يعني متقطع كده، هيكون شكله روش قوي معاها، مع كوتشي او باليرين، يعني هيكون الطقم حلو قوي بصراحة. وكمان جبت لها الدريس ده، هو شكله مش باين كده، مش للخروج، انا جايباه للبيت. بس حسيت ان هي هتكون شكلها كيوت قوي كده، وهي يعني بتزحف قدامي بيه. حبيته قوي. بصوا زي ما انتوا شايفين كده، هو تول وفي زي جليتري كده لونه جولد، وسالوبات يعني هيكون مدفيها، يعني مداري ظهرها. انا اهم حاجة عندي ان انا اكون ملبساها تحت لبسها سالوبات، يكون مغطي ظهرها وكل حاجة، علشان طبعا ما تاخدش برد او حاجة لا قدر الله. فعجبني قوي. وكمان ساعة النوم دي ضروري ان هي ما تكونش يعني مكشوفة ساعة النوم، وظهرها يكون مكشوف عشان ما تاخدش برد. فحبيته جدا ان هو هيكون يعني محكم عليها كده زي ما انتوا شايفين. وكمان شكله كيوت قوي بصراحة. وكمان وكمان يا بنات انا جبت لها الشوز الحلوة دي، شوفوا كيوت ازاي. هي لونها بينك، مش عارفة لونها اهو كده باين اوضح. يعني جبت اللون ده علشان اكتر حاجاتها على لون بينك. ولسه طبعا هجيب لها يعني شوزات تانية، وهجيب لها لسه كام كوتشي كده، علشان طبعا لازم يعني اكون جايبه لها الباليرين، واكون جايبه لها كمان الكوتشيات، لان ده ليه لبس وده ليه لبس. وكمان لسه هجيب لها اللبس للبيت، وان شاء الله لما اجيبه هوريهولكوا. انا يعني لما نزلت كنت مركزة قوي على لبس الخروج، والحمد لله يعني جبت حاجات عجبتني ليها. ويا رب يكون الفيديو عجبكم وما كنش طولت عليكم، ومستنيه الكومنتات بتاعتكم الحلوه، وتقولوا لي رايكم عن لبس بنوتي. ويا ريت كل اللي يشوف الفيديو يدعي لبنتي دعوه حلوه، وان ربنا يخليها لي ويحفظها ويحميها من كل شر، ويخليها لي كده لحد ما اشوفها عروسه يا رب. بليز ادعوا لها. تمام.
وهقول لكم بقى دلوقتي اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، وكل سنة وانتم طيبين، بحبكم كتير، ويا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك. يلا اشوفكم على خير، باي باي.